سيارة رقم 10 رونو كليو R3. مستنصر انت تشوفه بيطلع منه شيء. هذه عطت اكثر ما فيها. هذا Oh. اكيد رالي بيعقد، رالي صعب. اول شيء كنا خيفانين، اول boucle عملناه بخوف، ثاني boucle نحسن 20 ثانية، 22، 17، يعني رجعنا فتنا شوي بالجو، وكثير منيح مركزنا، يعني قدام كذا Evo، قدام هشام، قدام يعني كثير كثير رالي حلو وتسلينا، وكان كثير خوف، في خوف كان لانه السيارة صعبة كثير، بس غسان ساعدني كثير وعملنا تيستات كثير، وشوي شوي بدنا نكفي ال season، يعني ما بنجي نضرب هلا وتروح ال season علينا. بدي اتشكر غسان خوري لانه بيعقد وكان كثير منيح معي وعملنا تيستات، وبرالي لازم نكون احسن بكثير. ميرسي كثير.